وصفة سحرية وعلاج فعال لنقص الفيتامين د، كذلك الكالسيوم، وعلاج مشكل هشاشة العظام. وصفة تقوي المناعة، كذلك تزيد طول القامة، إضافة إلى فوائد أخرى. هي الحلقة ديالنا على قناتكم، قناة حلويات عبد المغيث. مكونات طبيعية 100%، وكذلك وصفات اللي مجربة من الوصفات ديال الجدوات ديالنا، من الوصفات ديال ناس زمان، كنقترحوها عليكم من خلال هذه المجموعة ديال الحلقات اللي كنتمنى انكم تتابعوها معنا. وماشي غير هنا، انما حتى في قناه وصفات الجمال الطبيعي مع خنيفيسه وبيض خنيفيسه، وقناه ميمتي لذيذه اللي اكيد حتى هي بدورها كتقدم لكم وصفات يوميه غزاله رائعه مجربه. حاجه اخرى اللي نبغي نقول لكم، واللي جد مهمه بالنسبه للناس اللي كيجيهم الفيديوهات طوال، ممكن انكم تلتحقوا بنا في الانستغرام تابع للقناه وتستافدوا من الفيديوهات اما مكتوبين، من الوصفات اما مكتوبين او الفيديوهات قصار اللي كنقترحوا عليكم. نبداو على بركه الله الحلقه ديالنا. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. بالنسبة للمكون الأول كالعادة فوائد كثيرة وعديدة لازم أننا نتعرف عليها، وهكا غادي نقدروا أننا نميزو ما بين الوصفات اللي فعلا كتعطي نتيجة، وما بين غير المكونات اللي كتخلط هكاك. المكون ديالنا عنده فوائد كثيرة، وكذلك كينفع في حالات ديال الكوليسترول إلا كان مرتفع. كذلك كيحتوي على البروتين النباتي اللي بزاف الناس كيقلبوه عليه، واللي اكيد اللي عنده فائده على الجسم ديالنا، عكس البروتين اللي تيجي من اللحوم الضاره للجسم. اضافه البوتاسيوم الحديد والكالسيوم اللي غني به وبكثره، وكذلك كينفعنا في تقويه جهاز المناعه نتيجه احتوائه على مركبات اللي رائعه جدا، اللي كتقوي لنا الخلايا ديال الجسم ديالنا. بلا ما نطولوا عليكم، المكون ديالنا هو الكمون الاسود، اللي اوصى عليها الرسول صلى الله عليه وسلم وانه شفاء من كل داء. وهذا الشيء علاش كنتمنوا اننا نرجعوا للتغذيه الطبيعيه، كذلك التغذيه المكونات النبويه، المكونات اللي وصات عليهم السنه النبويه، إضافة إلى أنه تينفعنا في الحالات ديال البرد القديم، وكذلك المشكل ديال الروماتيزم، والمشكل ديال التهابات المفاصل وغير هادشي. علاش كنصحكم انكم تستعملوه وتعتمدوه، لكن بكميه اللي ما كتفوتش 7 حبات يوميا. حنايا هنايا غادي نخدموا مع وصفه، هادشي علاش كتشوفون هنا دايره منه غير شويه، لانه تيكون سخون وبزاف، خاصه في الفصل ديال البرد ديال الشتاء. ولكن غزال بالنسبه للناس اللي عندهم حتى الحساسيه، الناس اللي عندهم الربو، والناس اللي عندهم كذلك البرد في الصدر. وتنفع كذلك في الحالات اللي كتكون المناعه ديال الجسم ناقصه، لانهم الناس اللي تيكونوا تعانيوا من مشكل ديال نقصان ديال فيتامين دي اولا الفيتامين د، اوتوماتيكمون تتكون عندهم المناعه نازله. هادشي علاش كنقول لكم حاولوا ما امكن انكم تهتموا بهذا الفيتامين، لانه بعض المرات كتكون سبب نقصان ديالو، سبب في السمنه، سبب في زياده الوزن، كذلك في التعب والارهاق وغير ذلك. وهذا الشيء علاش غادي نفتح معكم واحد القوس، وغادي نعطيكم اشنو ممكن، كيف ما تنقولوا، الحوايج اللي خصنا نردوا ليهم البال باش نعرفوا واش كيف ما تنقولوا نلاحظوا واش عندنا نقصان في الفيتامين د او لا. بحال مثلا الا كنتي كتحسي دائما بالارهاق، التعب، بالعيا، عرفي بانه تيكون عندك نقصان ديال الفيتامين د. الا ما كانش عندك مشكل ديال الارتفاع ديال الكوليسترول، الم في العضلات والضعف ديالهم، ما كتقدري ديري والو، ما كتقدريش تشقي عيانه ومدقدقه وفيك تعب بدون سبب، كيكون هنايا نقصان ديال الفيتامين د. كذلك الالم اللي كيكون متواصل واللي تعانوا منه بزاف ديال المتتبعين والمتتبعات. نقصان ديال الكالسيوم
حتى هو تيكون من بين اهم الاسباب علاش هنايا غادي نحتاجو كيف ما كتشوفوا معايا احد المكونات اللي غنيه بالكالسيوم. لكن قبل من هادشي كامل بغيت نقول لكم ان نقصان ديال فيتامين د حتى هو تيؤدي لظهور اعراض ديال الاكتئاب، الام في العظام، خاصه في الركب، وخاصه ملي كيزيد السن كيتقدم بينا القدام، وكذلك حتى قصر ديال القامه. وهادشي علاش كنشوفوا بزاف ديال الناس اللي قصارين في البنيه الجسمانيه ديالهم، لانهم ما بقوش كيعتمدوا على اغذيه اللي هي طبيعيه اللي كتمد الجسم ديالنا بهذاك الشيء اللي فريمون محتاجو الجسم ديالنا. انما ولينا غير تناكلو غير باش كناكلو وباش كنسدو الجوع. ما نساوش بان الوظيفه ديال هاد الفيتامين د كتساعد بفعاليه في امتصاص الفوسفور والكالسيوم، خاصه بالنسبه في الامعاء الدقيقه. وهنايا علاش بزاف البنات تياكلوا وما تيكونش عندهم وزن اللي هو زائد، او ما تيكونش عندهم ما تيزيدوش في الوزن، لانه بعض المرات كيكون عندهم مشكل في الامتصاص ديال الامعاء ديالهم للمكونات اللي كتدخل للجسم ديالهم. ما نساوش كذلك بان الفيتامين د كيحافظ على نسبه الكالسيوم والفوسفور في الجسم ديالنا، كيقوي لنا العظام والاسنان. وهنايا كنشوفوا بزاف ديال الناس وصلوا 30 عام بداو كيركبوا الفم، بداو السنان كيتفرتوا، بدات الطرطقه ديال العظام، او لا بدا مشكل ديال الدراس كاملين مشاو وغيرها. وهنايا نبغي نقول لكم انه هو تيتحكم بشكل كبير في الدخول والخروج ديال المعادن للعظام. هادشي علاش حاولوا انكم تعتمدوا عليه. بالنسبه للمكون الاول اللي كنا ذكرنا او اللي شفنا هو الماش، اللي معروف باسم الا نتيجه الفوائد الكبيره ديالو بالنسبه للعظام. واكيد بزاف ديال الناس ديال بكري كانوا كيديروا في الزوميته، كانوا كيديروا بالنسبه للناس الا تهرسوا، اولا بالنسبه للناس ملي كيكون البرد او الشتوى ضروري كانوا كيديروه على شكل ديال شوربه. حاجه اخرى اللي نبغي نقول لكم، بزاف ديال الاسئله اللي كانت كتطرح علينا في القناه، شنو هما الاغذيه اللي غنيه بالفيتامين د؟ منين غادي نجيبوا هذا الفيتامين؟ انا باغي نقول لكم ان بزاف ديال الاطباء، بزاف ديال الاختصاصيين ديال التغذيه كيوصيو على التعرض لاشعه الشمس ولو نصف ساعه. ما تشوفيش ليا وجهك غادي كحال، ما تشوفيش ليا نهائيا التبييض والتصفير وغيره، انما حاولي ما امكن انك تهتمي بالصحه ديالك الداخليه اكثر، لانه تينفع كيف ما تنقولوا اشعه الشمس كتنفع في الامتصاص ديال هذا الفيتامين ديالو والتثبيت ديالو على الاقل نصف ساعه نهاريا، ونهار لا يعني 3 4 مرات في الاسبوع. تناول كذلك أطعمة اللي كتكون غنية بالفيتامين د، وأهمها المأكولات البحرية، البيض، كبد البقر اللي تكون مطبوخ، وهنا تينفعنا حتى بالنسبة في الحالات ديال فقر الدم، المشتقات ديال الألبان، حليب الصويا المشروم، وكذلك زيت كبد الحوت اللي كيتباع على شكل دي كابسول في الصيدليات، اللي كنتمنى انكم تاخذوه وتجربوه وكذلك تعتمدوه في التغذيه ديالكم، اكيد من بعد الاستشاره ديال الطبيب تحت كيف ما تنقولوا مراقبه طبيه بالنسبه للاستعمال ديال هاد لي كابسول. وحاجه اخرى اللي نبغي نقول لكم هنايا مكون اخر اللي غادي نحتاجو في الوصفه ديالنا هما السمسم او لا ما يسمى بالزنجلان. هنا غادي نحتاجو منه فهو واحد المعلقه كبيره. غادي نحتاجو كذلك اضافه لهاد المكونات اللي هضرنا وتكلمنا عليهم من خلال هاد الدقائق اللي جمعتنا مع بعضياتنا، ملعقه كبيره عامره من زرعه الكتان، وغادي نحتاجو كذلك ملعقه صغيره جدا من الدرسين او لا ما يسمى بالقرفه. وعلى فكره بالنسبه لهذه الوصفه ممكن انكم تستعملوها حتى بالنسبه للتغذيه ديالكم اليوميه، ولو تكونوا ما كتعانيوش من نقصان ديال هاد الفيتامين. وهنا كيف كتشوفوا غادي ناخذ هاد المكونات كامله، غادي نقيها. بالنسبه للماش هو الوحيد اللي غادي ناخذه وغادي يتحمر غير شويه ماشي بزاف، ومن بعد غادي نطحنو، وغادي السمسم حتى هو كذا ومثال، ومن بعد غادي نطحنو هذوك المكونات كامله اللي سبق وذكرنا، وغادي نضيفوا عليهم كذلك واحد 7 الحبات ديال التين اللي غادي يكون مجفف. غادي نقطعوهم رقيق، ومن بعد غادي نوضعوهم فوق البوطه، وغادي نخليوهم حتى يطبخوا مزيان او لا حتى يغلى هذاك التين مع هذاك شويه ديال الماء. غادي نضيف كذلك 2 معالق حتى 3 ديال زيت الزيتون باش كتزيد الفعاليه اكثر، ومن بعد غادي نضيف عليه
الأعشاب الكاملة اللي ذكرنا في الحلقة ديالنا منذ البداية ديالها، ماشي غير هاد الأعشاب الآخرين أولا هاد المكونات الآخرين. غادي نخلطوا المكونات ديالنا جيدا مزيان، غادي نديروهم في واحد القرعة اللي غادي تكون مسدودة، ومن بعد غادي نبداو نتناولوهم من صباح لصباح معلقة كبيرة. وصلنا للنهاية ديال الحلقة ديالنا، إلى اللقاء، شكرا خاص على